السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير دايما يا رب. الفيديو اللي فات قبل ده على طول كنت اتكلمت فيه عن الليد بروفايل وايه هي اهم العناصر او النصائح اللي لازم تاخد بالك منها وانت بتشتري الليد بروفايل. والحمد لله الفيديو كان فيه تفاعل كبير جدا عليه، وفي ناس كتير قوي دخلت سالتني على جروب الواتساب الخاص بالليد بروفايل عن التفاصيل بتاعه الاسعار والتفاصيل بتاعه التعاقد علشان التصميمات اللي هم عايزين ينفذوها. ولكن كان في عندي ملاحظه من الاسئله المتكرره كتير للناس، وهي انها مش عارفه تحسب اصلا هي محتاجه كم متر ليد بروفايل، او ايه هي الخطوات اللي لازم يعملوها لما يكون في عندهم تصميم حلو وهم عايزين ينفذوه. ولذلك قلت الفيديو ده هعمله كجزء تاني للفيديو اللي فات علشان اوضح لكم فيه النقطة بتاعت التصميمات دي تحديدا، وكمان اكلمكم فيه اكتر عن ايه هو الليد بروفايل عشان الناس اللي لسه مش عارفاه او اول مرة تسمع عنه. بس كالعادة يا ريت في الاول ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناة وما تفوتكش اي فيديوهات جديدة. في البدايه خليني اقول لك ان احنا زمان قبل ظهور الليد بروفايل ده، علشان كنا نعمل تصميم للاضاءه في مكتبنا او في بيتنا او في محلنا او في اي مكان محتاجين ان احنا نعمل فيه اضاءه عموما، كانت ايه هي وسائل الاضاءه اللي احنا بنستخدمها؟ كانت الوسائل التقليديه. بمعنى مثلا ان انت عندك تصميم فيه بيت نور مخفي او هيدن لايت، فكنت عشان تنور الهيدن لايت ده كنت قدامك الطريقه الوحيده انك تستخدم اللمبات الفلوريسنت او اللمبات النيون اللي هي ال 120 سم، وكنت بتكرر اللمبات دي على حسب المكان عندك او المقاس عندك عامل ازاي. بالاضافه لكده كنا مثلا ممكن نعمل ميكس من السبوتات اللي متوزعه في المكان، كانت بتدي شكل يعني كول وجميل. ولكن طبعا مع تطور التكنولوجي بتاعت الاضاءه وظهور الليد وانتشاره الرهيب اللي يعني بقى مغطي على كل حاجه دلوقتي، فابتدينا نستبدل اللمبات الفلوريسنت او اللمبات النيون دي بان انت بتحط الخرطوم بتاع النور اللي كان بيدي شكل اجمل وشكل احسن. يعني خلينا ادي لك مثال بسيط مثلا عن استخدام الليد بروفايل في الاستوديو عندي. انا عندي المكان دوت كان فيه زي هيدن لايت او اضاءه مخفيه، والإضاءة المخفية دي استخدمت فيها أكتر من نوع من أنواع الليد. في عندي الليد العادي اللي هو الليد الورم، ده برضو عبارة عن الخرطوم بتاع الليد اللي هو منتشر جدا وكل الناس بتستخدمه دلوقتي. وفي برضو الشريط بتاع الليد التاني اللي هو الار جي بي، ده 3 ألوان. وهفرجك الفرق ما بين إضاءتهم وبين إضاءة الليد بروفايل. فدي مثلا إضاءة الليد الأولاني اللي هو الورم العادي، ودي الإضاءة بتاعت الليد الار جي بي اللي هو على التيار الكهربائي على طول، ودي الإضاءة بتاعت الليد بروفايل. فطبعا واضح جدا ان شكل الاضاءه بتاعه الليد بروفايل اشيك واحلى بمراحل من الاضاءه العاديه بتاعه كل انواع الليد اللي فاتت. وده مثلا استخدام تاني للليد بروفايل في انك انت تحطه في مكان هيدن، او انك انت تحطه في مكان مثلا عندك فيه تلفزيون او في مكان شبه كده. وكمان النوع ده من انواع الليد كويس جدا للتصوير، يعني الناس اللي بتستخدم الاضاءه بتاعه الليد في التصوير بقى، طبعا احنا في السوشيال ميديا دلوقتي كل الناس بتتصور وكل الناس عايزه تعمل اضاءه حلوه في التصوير بتاع المكان عندها وفي الاستوديو بتاعها. فالاضاءه بتاعه الليد دي ممتازه جدا في التصوير لان الفليكر فيها قليل، مش هتلاقي الرعشه اللي انت شايفها في الليد العادي دي. فدي حاجه ممتازه جدا للتصوير. وكمان الدرجه بتاعه النور بتاعته السي ار اي بتاعها احسن من السي ار اي بتاع الليد العادي. السي ار اي ده اللي هو اختصار لكالر ريندر اندكس، اللي هو يعني التأثير بتاع النور على الدرجات بتاعة الألوان. انك انت كل ما اللي بيبقى السي ار اي احسن، اعلى بيبقى اعلى من 90، من درجة 90، كل ما بيبقى تأثير النور بتاعه على السكين تون وعلى الألوان بشكل عام بيبقى أحسن. وخلاص احنا يعني كل سنة وانتم طيبين، 2022 هتبتدي على الأبواب. فابتدى ظهور الليد بروفايل ده يعمل طفرة كبيرة جدا في العالم بتاع الإضاءة وفي عالم الديزاين عموما، لأنه ابتدى يديلك إمكانية إنك تعمل تصميمات قوية جدا وجريئة جدا كان مستحيل إن أنت توصل لها قبل كده قبل ظهور الليد بروفايل. لأن كمان زمان كان الديزاينرز دايما بيتجنبوا فكرة إن هم يعملوا مثلا الشريط بتاع الليد ده في مكان ظاهر قدام عينك، لأن كان شكل الليد بيبقى وحش. يعني شكل الليد اللي هو بيبقى لمبات صغيرة كده قدامك، يعني شكلها مش ظريف وعامة وبتبقى ضاربة في عينك كده ومبتبقاش حلوة. فيعني كان الموضوع ده شوية بيأيد المصممين في ان هم يعملوا تصميمات مجنونة، وكان بيتم التغلب على ده. يعني كان في وسائل بتتغلب بيها طبعا على الكلام ده، بس كانت كلها وسائل مكلفة جدا. يعني انت مثلا عشان كنت تعمل حاجة منورة فيها شريط نور كده منور قدامك، كنت بتجيب بقى الليد دوت وتحط قدامه اكريليك، ويعني شغلانة مكلفة جدا. ولكن طبعا مع ظهور الليد بروفايل ابتدت الافكار دي تتغير تماما، ابتدى يبقى في افكار جريئة جدا وتصميمات عصرية جدا وشكلها مودرن قوي. وخلاص احنا عايزين بقى نتطور وننسى الكلام القديم دوت، لانه طبعا بيعمل شكل جمالي جدا في المكان. وكمان بقى عندك امكانية انك انت تختار الدرجة بتاعة النور نفسها. يعني انت زمان لما كنت بتنور البيت عندك باللمبات التنجستن او اللمبات الهالوجين، خلاص انت مجبر بالدرجة بتاعة النور ديت. لكن انت دلوقتي بقى في ايدك امكانية انك انت تختار، عايز تختار الاضاءة ورم او دافية، او عايز تختار النور بتاع الاضاءة الطبيعية بتاعة النهار اللي هي ال 6000 كلفن،
او عايز مثلا تختار حاجه في النص ما بين ال 3500 كلفن وال 6000 كلفن فتجيب ال 4000 كلفن. فاللي مش عارف الكلفن يعني هو الوحده بتاعت القياس درجه حراره النور اللي هو يعني اللون بتاع النور في الاخر. هبقى اتكلم عن الموضوع ده في فيديو تاني. فالموضوع يعني بقى احسن بكتير طبعا من استخدام الوسائل التقليديه بتاعت زمان. فخلوني دلوقتي اقول لكم نعمل ايه بقى لو انت قدامك تصميم حلو وعجبك وعايز تنفذه. طيب حلو جدا، دلوقتي انت عجبك الموضوع بتاع الليد بروفايل ده وعايز بقى تعمل تصميم عندك في البيت شكله مودرن وحلو كده علشان تبقى قاعد في البيت مبسوط، بالذات في الزمن بتاع الكوفيد والكلام ده القعده في البيت بقت كتير. فلازم الواحد يبقى قاعد بقى في البيت مبسوط كده وشايف شكل النور عنده جو كده حلو، يعني يعمل له كده مود لطيف. او لو انت مثلا عندك المكتب بتاعك او المحل عندك مثلا عايز بقى تعمل عامل ابهار كده علشان يخطف الناس او علشان يجيب عين الناس. طبعا موضوع الليد بروفايل ده في المحلات وفي المكاتب، يعني انا مش هقعد بقى اقول لك ده حلو وجميل، انت شوف اي محل فيه ليد بروفايل وانت تعرف انا بقول لك ايه يعني. فعشان تعمل بقى الكلام ده ايه الخطوات الصح اللي لازم تعملها؟ فخليني اقول لك ان انت اصح طريقه تعمل بيها الليد بروفايل وهي انك تاسس له في بدايه التصميم عندك. يعني لو انت مثلا عندك محل او عندك الشقه بتاعتك وجايب ديزاينر او مهندس ديكور بيعمل لك المكان، فبتطلب منه ان هو يعمل لك تصميم للليد بروفايل او ان الاضاءه عندك تكون كلها معتمده على الليد بروفايل. وفي الحاله دي الراجل المهندس او الديزاينر ده هيعمل لك تصميم لايق على المكان عندك. وبعد كده انت بتطلب منه ان هو يقول لك التصميم ده هيحتاج كام متر، وبتيجي تطلب مني بعد كده على الجروب بتاع الواتساب انت محتاج كام متر، وبتيجي بعد كده الناس تركب ومفيش اي مشكله. وبالاضافه لكمان انت محتاج كام متر لازم تبقى عارف انت محتاج العرض بتاع البروفايل نفسه قد ايه، لان طبعا في عرض سنتي ونص، 2 سنتي، 3 سنتي، 4 سنتي، ومعاك لحد ال 12 سنتي. وطبعا العرض اللي بيبقى سنتي واحد او عرض مثلا سنتي ونص ده بيكون فيه سنجل ليد او راكب فيه شريط ليد واحد. لكن لو انت مثلا جايب العرض اللي هو 2 سنتي او 3 سنتي او مثلا العرض ال 5 سنتي بيبقى فيه تريبل ليد، يعني بيبقى فيه 3 شرايط ليد ماشيين جنب بعض. اللي هو ال 2 وال 3 سنتي ده ممكن يبقى دبل ليد او سنجل ليد على حسب ما انت عايز. فالموضوع يعني لازم تبقى انت محدد برضو انت محتاج كام متر وكام متر دول عرض قد ايه. طيب ليه انا بقول ان دي احسن طريقة وان دي اصح طريقة؟ لان انت لما بتبقى بتأسس للليد بروفايل في بداية التشطيب عندك فبتعمل عملية تنسيق ما بين الراجل اللي بيركب الجبسون بورد وما بين الراجل اللي بيركب لك الليد بروفايل. لان لما انت بتبقى عامل التنسيق ما بين الاتنين فبيخلي مثلا الراجل بتاع الجبسون بورد، انت دلوقتي عندك الليد بروفايل ده لازم تحفر له في الجبسون بورد علشان يركب. فبدل ما تبقى انت شطبت الشغل ونرجع احنا نحفر تاني علشان نركب الليد دوت، فانت بتخلي الراجل بتاع الجبسون بورد يعمل حسابه، بمعنى ان هو مثلا عنده لوح فبيركب اللوح وبيسيب مسافه مثلا للعود بتاع البروفايل ويبتدي يركب اللوح اللي بعده، ويسيب مسافه علشان العود بتاع البروفايل ويركب اللوح اللي بعده. فالطريقه دي بتبقى احسن لان هو بيبقى عامل حسابه ومؤسس للليد بروفايل. لان انت لما بتبقى شطبت الشغل خالص بتاع الجبسون بورد وتكبر بقى في دماغك او تفكر انك تركب ليد بروفايل، فبتيجي الناس بقى تفتح علشان الليد بروفايل فبتصطدم في اماكن ما بيبقاش راكب فيها العواميد الحديد اللي بتبقى شايله الجبس. فبتبتدي تلاقي ان لوح الجبس نفسه بيفك من مكانه او مش راكب في مكانه حلو. فطبعا احنا بنعالج الكلام ده، يعني بنحط بقى حاجات تقويات للجبس والكلام ده. فبدل ما نعمل كده الاحسن انك انت تبقى مؤسس للموضوع من البدايه، وفي تنسيق ما بين الراجل اللي بيركب الجبسون بورد وما بين الراجل اللي بيركب الليد بروفايل. طيب حلو جدا، هنفترض دلوقتي بقى انك انت ما عندكش ديزاينر وما عندكش مهندس ديكور واوريدي المكان عندك متشطب بالجبسون بورد ومحتاج انك تعمل الليد بروفايل. ففي الحالة دي هتجيلنا وهتطلب مننا ان احنا نعمل لك تصميم، وفي الحالة دي هنعمل لك تصميم على حسب المكان عندك عامل ازاي. لو انت مش عايز تعمل تصميم واوريدي كان عندك تصميم شفته مثلا في اي مكان او في صورة عجبتك، فبتبعت لنا الصورة بتاعت التصميم اللي انت عايز تعملها. بس لازم تقول لنا المقاس بتاع المكان اللي هيتعمل فيه الكلام ده قد ايه. يعني مثلا لو انت عندك زي صورة المسقط الافقي بتاع الشقة مثلا، لازم تقول لنا المساحة بتاعت الريسبشن او بتاعت غرفة النوم قد ايه، فنبتدي احنا نقدر نعمل لك يعني ميزانية تقديرية للكلام ده هيتكلف كام. ولو الميزانية مناسبة ليك بنبتدي نعمل معاينة حقيقية للمكان ونبتدي بقى نرفع المقاسات ونبتدي ندي لك ميزانية نهائية للكلام ده هيتكلفك قد ايه بالظبط. ده بالنسبة للناس اللي هي مركبة جيبسون بورد في السقف وهتعمل مثلا الموضوع بتاع الليد بروفايل ده سواء في السقف او في الحيطان بقى او في الارض او في اي مكان، يعني مش هتفرق المكان فين بالظبط. فنفترض بقى انك انت دلوقتي ما عندكش جبسون بورد او السقف عندك سقف مسلح او سقف عادي والحيطان عندك حيطان عاديه وما فيهاش جبسون بورد. ففي الحاله دي طبعا هيبقى مستحيل ان احنا نحفر في السقف بتاع المسلح، يعني اكيد مش هنعمل كده. ففي الحاله دي هتجيب الليد بروفايل التاني اللي هو الخارجي اللي بيتقال عليه القطاع الخارجي مش القطاع الغاطس.
القطاع الخارجي ده بيكون نفس القطاع الغاطس، ولكن بينفع ان هو يركب لاتش كده من بره، وبيكون شكله حلو برضه، بيدي لك نفس النتيجه. ولكن انا كان الاهم بالنسبه لي من الفيديو ده انك تبقى عارف تحسب انت محتاج كام متر ليد بروفايل بالظبط. والموضوع سهل جدا، انت بتحسب الاطوال اللي عندك في التصميم قد ايه، فبتجمع العيدان دي كلها، بتجمع ده كام متر وده كام متر وده كام متر، وتجمع الامتار دي كلها على بعض، يبقى ده الاجمالي اللي انت محتاجه. وبالاضافه لكده بتحدد انت محتاج الليد بروفايل ده عرض قد ايه، يعني اذا كان عرض سنتي ونص ولا عرض 3 ولا 4 ولا عرض 12 سنتي، يعني معاك من اول السنتي ونص لحد ال 12 سنتي. بالاضافه لكده بتحدد الكلفن بتاع النور، وبتقول لنا اذا كانت الاضاءه اساسيه ولا الاضاءه جماليه، علشان بتفرق معاك في القوه بتاعه الاضاءه او هو كام واط بالظبط. والموضوع ده انا شرحته بشكل تفصيلي اكتر في الفيديو اللي فات، فياريت برضو انك تتفرج على الفيديو اللي فات علشان هتلاقي فيه معلومات مفيده هتفيدك في الموضوع دوت. ولو عندك اي استفسارات تانية تقدر تسألنا على الجروب بتاع الواتساب الخاص بشركة مودرن إلكتريك المتخصصة في موضوع الليد بروفايل، وهتلاقي الرابط بتاع الجروب في أول تعليق وفي صندوق وصف الفيديو. ودلوقتي تقدر انك تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك. وفي النهاية يا ريت ما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.